كيما درتي وانا وصلت للسقايه، وكاينه خالتي فاطمة مقابله اللحم ديال موسى مسكين، والله يعاونها ويعاون ويعاون كاع آمين. يا ربي. آمين يا خالتي رب. فاطمة، لاباس عليك؟ كي دايرة لاباس صباحتي؟ عليك؟ لاباس الله يحفظك. سيدي لنا نسلم عليك، كنتشافوا عف. هذيك راه دابا هاي اليوم شبعت عاد تسلم مع الناس. الله يلا هو شكون بحالنا، الحمد شي يسلم على شي الحمد كاع لله. شي كي دايرة انت؟ الحمد لله، لاباس الله عليك؟ يحفظك. هانيه؟ والله ما ديك الحمد الحمد لله لله. بخير. الله. كولاتني جات شوية وراها هي وحنا في يد الله. الله يشافي بنيتي ويشافي كل واحد. البارح دارت الله يشافي. التحاليل داروهم لها فما، إيه. وواحد التحاليل ما لقاتش اللي يخرجهم لها برا. مسكينه. ايوا اليوم عاد تعاودهم ويكون خير بنتي. يكون شوفوا خير. كيف اي والله يشافيها ويشوف من حالها مسكينه، الله يشافيها. آمين. الله يشافيها. آمين. والله الا بكات معاها هضرت اه معايا من مسكينه بقات هي والله الله الا اللي يعافي بنياتي. مسكينه. قلتها طلبي الله يشافيك ويشافي جميع امين يا المسلمين. ربي. ايوا تبارك الله عليك، انا غادا نسقي امي وتلقاك خبزتي. كاين البرد ما بغاتش تشعلي حتى العافية اليوم. دمعي معاها عيني. ايوا اش غادي ندير؟ داك هي غادا تشعل دابا، غادي نبعد منها غنخليها تبقى عاد الزمر تاع عاد رميكم. والله يعاونها. حنا بجوج اليوم معاونين على الماء. مالكي حبيبي حبستي؟ راه مشيت تفصلت المشي باقا في النص، باقا ما وصلناش. الله الا. عقلتها حجره، حاطت المشي وغادا حفيانه. غادا حفيانة. ايوا واش غدير؟ مرحبا بكم معنا الخطوة الخارجية هذه، نتمنى الخطوة المشاهدين معنا ان شاء الله يعجبكم معنا هذا الفيديو من الاول حتى الاخير، ويلا معنا ان شاء الله نسيو المياه من السقاية. مو كله على الطريق. ها سيره. وانت غادا حتى ل 11 غادا حبيبي. تبارك الله عليك حبيبي، انت غادا راكبه انا غادي نازله. ايوا ركبيني. مصور دايما خاصو يمشي نازل، خاصو يمشي راكب. انت اللي كتصور خاصو يكون باين ولا خاصو يبان. هايلة. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ هانيه صحيحه. فيديو جديد، نهار جديد مع اختكم حبيبه في البادية، ويلا مع اختكم حبيبه ان شاء الله في يوم ويها. واي حاجة نشاركوها معكم في الاجواء الزوينة ديال البادية، كما كنتم تشوفوا الخير تبارك الله الزرع كيفاش نهار مزيان، الله يزينها علينا. امين يا ربي امين. شاركوا الفيديو الزرع كيفاش ولا تبارك الله بقات الصباح. تبارك الله خاصنا شي شتيوه حبيبه. الله يجي شي عام نتمنى العام. امين يا ربي امين. كيما درتي وانا وصلت للسقايه، وكاينه خالتي فاطمة مقابله اللحم ديال موسى مسكين، والله يعاونها ويعاون كاع آمين. يا ربي. آمين يا خالتي رب. فاطمة، لاباس عليك؟ كي دايرة صباحتي؟ لاباس عليك؟ لاباس الله يحفظك. سيدي لنا نسلم عليك، كنتشافوا عف. هذيك راه دابا هاي اليوم شبعت عاد تسلم مع الناس. الله يلا هو شكون بحالنا، شي يسلم على شي الحمد كاع لله. شي كي دايرة انت؟ الحمد لله، لاباس الله عليك؟ يحفظك. هانيه؟ والله ما ديك الحمد الحمد لله لله. بخير. الله. كولاتني جات شوية. وراها هي وحنا في يد الله الله يشافي بنيتي. ويشافي كل واحد. البارح دارت الله يشافي. التحاليل داروهم لها فما، إيه. وواحد التحاليل ما لقاتش اللي يخرجهم لها برا. مسكينه. ايوا اليوم عاد تعاودهم ويكون خير بنتي. يكون شوفوا خير. كيف اي والله يشافيها ويشوف من حالها مسكينه، الله يشافيها. آمين. الله يشافيها. آمين. والله الا بكات معاها هضرت معايا من مسكينه بقات هي والله الا الله اللي يعافي بنياتي. مسكينه. قلتها طلبي الله يشافيك ويشافي جميع امين يا المسلمين. ربي امين. المريض يحسب المريضة خالتي عرفتي فاطمة. هذاك شحال الشيء من اللي عام كاين. 3 سنين هذه يا بنتي. شنو دابا تدير؟ مسكينه. عندها القلب، الدقات ديال القلب نقصوا. ايه. هاد الايامات ولات عا الرقاد. ايه. الا رقدت ما كتبغي تفيق. ايوا كلو باش يحس خالتي فاطمة. ايوا الحمد الصحة، لله. الصحة بانت كتجي. بانت إيه. بانت فيها سالات هاد العام. إيه. هاد إيه، العام واخا مسكينة. واقفة واقفة بنيتي بلا جداها. واش غدير أنا الصحة؟ عقت والله بها. ما ديك الحمد. شتي من العام اللي جات امها فريحه وتقولي عمرها ما رقدت حتى هما جاو لقاوها راقده، فما عرفت انا صافي عرفتي كنت مسكينه مع العوض مريضه. ما حاسبه. مسكينه تتبسط وتضحك وتدير كل الخاطر سلام. لهذا ولهذا السلام وتدير الخاطر ورحمة كل الله واحد وبركاته. الخوت. اللهم لك وفي الحمد. الصراحة الحمد لله جات في الصحة تدور كذا. شافيها. مريض الله يشافيه. آمين. لا في فراغ ولكن كاين الله. الحمد لله. كاين الله في بلاصتها. خلات الله بلاصتها يشافيك. مسكينه. شافيها ويشافيكم من هو مريض يا ربي. امين. اللهم آمين لك يا رب. بقينا معنا الله اللي يبقى معنا. هذاك الشيء اللي سيري كاين. وحلي وطلقي راسك. الله يرحمك الوالدين. كي قال مرا كبيرة وشوفي لا هو جا. لا الماء راه كان مقطوع. كان مقطوع. ايوا صافي نقعد وقلب بلا ما نجرب بعدا في الفيديو، ترى ضاعت في الفيديو. عندك عا كل ما مقطوع راه من الصباح. ها هما بنيتي كلشي خاوي. ها اللي جا تيلقى البواز تاع خاوي. شي الزهر عندنا كاين، اش قال الزهر مريشه. ما كاينش الماء. ها وصافي ما بقاش مقطوع الماء. علاه قلت خليته مطلوق باش لا جا الماء اللي جا غادي يدير. واش غدير؟ ايوا اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الوقت اللي جا الخير ينفع. ايوا صافي الا بغيتي الماء للشراب هادشي اللي حنا عندنا الماء. ها هي جابت لي البواده، ها كلشي باقي. ايوا دابا هادو سابقيني دابا في النوبة. توعي هادو انا. وعملني تاني ديالك توعي الناس. ايوا تيجي لك ما جا شي ما راه حنا عمرو ما جاش رجا الله. انت على جا غوتي لي قالك الجار على جارو. ان شاء الله ان شاء الله. هذيك اللي عمرك تقطع الماء عليه هذاك البيضو. على هذا فيه نص واحد ياسين ديال مرتي ياسين. الله يرحم لك الوالدين ويخليك مع الوالدين. سيري بنتي الله يعاونك، الله يجيب لي فيها الخير. امين. الله يجيب الخير يا ربي ويسعدك. ايوا هكا فاش نبقاو نبغيو الماء ديال الشراب ما تلقاوش بحال ما نمشيو نسيمو البير ثاني مويها. يلا بسلامه خالتي فاطمة. بسلامه. الله يحفظك. جروي باش كنقطعوا البعض. اي حاجة خاصك ليها الخدمة ديالها اليوم. دابا هذوك الطرعه كيدخلوا عليها المعيز. المعيز هي عايقه اصلا يدخلوا ياكلوا على القصيد شوية مالك. راه خاصنا نسدو كلشي. هما دابا المعيز ولا اي حاجة خاصك ضروري زربتي تعلي باش ما يدخلوش ياكلوا الكرام وياكلوا شي حاجة. ياكلوا على الكرايمه انت اللي زرعتيها خليهم ياكلوا، يقصلوا ياكلوا زويتينات. واخا هي ملي كضربي الكاميرا كتعيد ولا كلاوها هي كتحكر ما كتبقى فيك. ياك راه شحال من عينه عام شاريه الزيتون كل نهار كنجيب جوج الزيتونات. تبارك الله الربيع كيفاش ناض الله يسهل الغطيه. تبارك الله اللهم بارك وزيد بارك. الزرعه كلشي الدنيا خضارت. اللهم لك الحمد. الله يجي شي عام يسيني في العامات يا ربي. عاد شوية على ضربك شي شوكه انتيا. هاد العيدان عندها مرات يعني الا بغينا نحلو الطرعه غادي نجروهم عين من هنا ونحلو الطرعه ديالنا. مزيان تبارك الله. الله يرحم. كتجيب اي حاجة الخبيزه ديالتها تبارك الله بقات تتوجد. هادي دابا مزربنها ما بعد ما غنبغيو نراعيو المعيزات غنحلو الطرعه ونقعدو جهة التبن ونخليو المعيزات يرعاو هنايا. وجات تبارك الله قبات الواد الساقيه طبيعة عام الزينات بصراحة الله انتوما. والله اي حاجة نشاركوا معكم مرحبا بكم معنا في هذه الخرجه الزوينة هاي قبالتكم. والله يزين ايامكم ويحلل كلامكم يا ربي طول ليا في عمركم. والخوتنا والخوت بصراحة في هذه الخرجه شحال زينة انتم اليوم الاجواء شحال زينة في الصباح. كيفاش ولات ها دارت العشرة. والمريض راه مزيانه السخانه اللي فيه السخانه يدير الله يشافي كل يوم مريض. الوقت كلشي كي تبارك الله كيطلع ما بعد الماء كلشي كيجي مزيان والحمد لله. اليوم اشتكى الوالدة عاد تسيري لي مع راسك ها. ايوا ملي ساليت الشغل وكاين اللي عاونوني في الشغل الله يرضي عليهم راني مرتاحة شوية الحمد لله. اللهم شوية شوية كنت يحن الله سبحانه وتعالى. مرة عندنا كاميرا في الدار، مرة خارجين، مرة كل نهار وحنا فين الحمد لله. اللهم لك الحمد. شو الزعيبيل تبارك الله اللي نقينا نقلناه القحه وفين ودار تبارك الله جايب كنكون كيدير هاك اي حاجة مع الارض زوينة كتكون سمينه بغبار تبارك الله كيطلع. عندنا البرد اليوم صباح البرد بزاف. وهذا ها هو تبارك الله هو القح غادي نقادوه يمشي مع الضرب بحال ما هكا الا طلع غيجي زوين حتى في التزريبه في الارض سبحان الله العظيم. وداير تبارك الله شوفي كيفاش. جبدي لها هذيك الزعيبيلات راه محمرها زوينة. ندوز ليها بنتي شتي حيت جا مكاوش ملي حطيناه بقى مكاوش ناض مكاوش بحال ما هكا. هذاك نقلناه جا خفيف، هذا حطيناه بحال ما هكا قلنا غينوضع وحده وحده تبارك الله ناض في مرة، ولكن راه زوين غيجينا في التزريبه. والله الا الصراحة مزينات الزعيبيلات حمر. مازال ان شاء الله غادي يزيد يطلع. ايوا تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. صبحتي منورة في الكوري ديال المعيزات. واش غادي نديرو؟ ضروري الدار ديالهم حتى هما تشطبوا. ايه الشطابه دايرة عام الزينات. الشطابه طويلة كتنفع في هذا الوقت ديال الطارفه. الشطابه طويلة تضربي ضربه مزيانه ماشي بحال ما كاين مع ديك الكايزه كنتي تتجري معاه. شو هذا هبطت لينا من فوق الميكا حيت دايرين على الميكا دايرين فوق الكايزه منتقله عليها. اييه وهادي كيكون شي واحد بداك ملي ترمي عليه. انت واحد انا غادا نبدا ما غاداش نعلم. غتعلميهم باش غتعلميهم بالباله نزاوته. فني كنحط الماكينات الكبار. والله تبارك الله عليك. غتلاقي تخدمي مع مالين الغبار في الجرادي. الحمد لله الصحة طول العمر بنيتي خدامنا عند والدينا الصبعه الصحة خدمنا الله يعطي الصحيحة كل واحد وكل وحده يا ربي في هذا النهار هذا وفي هذه الصبحية هذه. امين. صبحوا تربحوا ان شاء الله. خدمنا مادة وحنا كنخدموا على وليداتنا وعلى الحمد لله اللهم لك الحمد. وكلشي على الصحة وطول العمر يا ربي. هذه هي التقاليد ديالتنا في البادية، كنكسو كنسقيو اي حاجة كنديروها في البادية. ايوا عاب شوية عليك. الحمد لله اللهم لك الحمد. كتشاوري على الحاجة عاب شوية كتكمليها يكون عاد ساعة الخاطر هذاك الباشا مراعي كالك غيطيح لك الباله غتشتت على وجهك. اين باش؟ راه هو فوقك هذا. ايه هذا راه مزيان ملي مدلي ياك، راه ما طاحتش فيك حتى فايده. هذا حيت يعني متى تولي الغبرة ما ترجعش عندي انا. دير الكمامة. ما كنشوفش شنو كنزاوط ليه، خاصك تعرفي شنو دايرة. والله الا تبارك الله عليك الصراحة انت فهمتي عليا انايا. ايوا اش يقول بحال الوالدة، اش يقول لك الفاهم يفهم القاري يتهجى. انت فهمتيها وانا تهجيتها. غادي نقول لك بنيتي اللهم لك الحمد. شاورني على قد الصحة وعلى قد هاد الضربات اللي كنضرب كنبقى نرجع واحد شي شوية. الله يعطي الصحة كل واحد وكل وحيده، والله يطول لهم في العمر ديالهم خليهم معز عليهم. تبارك الله عليكم راه مكافح. كنت ملي كنا كنبغيو نسطحوا البيوت ديال الغيس كنرمي الغيس بحال ما هكا فوق العجنه مخلطه كنتبعها بالباله حتى كنكملها. نملسو البيوت الفوق، نملسو الكوارع، نملسو اي حاجة. والحمد لله قالك حر حر الخدمة ما تضر. هذا الشيء معلمينو من صغرنا، ماشي عاد كبرنا وبقينا كنخدموه، معلمينو من بكري مني كتساعد والدي. الحمد لله مع وليداتنا ومع الزوج ديالنا. وهذه هي خدمة البادية. دابا ضروري خصنا نشطبو بحال ما كاين لحمه شي شميشه ينشفو حتى هاد الكويره بحال ما هكا. من حتى من الشطابه خاصك تصايبي الشطابه ديال المراح بوحدها، والشطابه ديال الماعز ولا ديال البقر بوحدها، تكون ديال العواد ما تكونش غطيه باش ما تهرسش. صابري خدامه تتسيق خرجت كلشي اليوم، عاد النظافة حتى هي عاد العواجر. عام اللي كيجيو بعدا كيعاونوني الله. ناضت من النعاس نوضي نوضي حيدي، قالت لي نوضي من حيدي خرجي من الفراش خليني نسيق. قلت الله انت زوين. كيجيو كينفعونا صراحة الله. ما سمعش ضرب الكراطه. الله يعاونهم. الكراطه حتى تهرس حتى تمشي بحالها. انا كنقول الله يعاونهم مع الزوج ديالهم كيما كنخدم انا مع الزوج ديالي. الله يعاونهم. امين. حتى هما يخدموا مع الرجال ديالهم ويعاونوهم. والمراة ديال تكون قاده شوية في اي حاجة كتنفع راسها، كتنفع راسها في اي حاجة. ساليت دابا بنتي شلا ما يدير. دابا كيما كتشوفوا كنساليو الشطابه فاني الغديوه طابت كلشي وجد الحال. التشطاب ولينا نتليوه، بقينا كنقضيو في الدار عاد نخرجوا للتشطاب. دابا سالينا التشطاب ان شاء الله غادي نمشيو نسقيو لاميها نجيبوها. وجي مع ديك الصناديق وجي مع حيد الشطاطه من هنا باش ما ياكلوا منا شنو معيزات. ماشي غادي نجمعو دابا الشطابه لقاو الميت بحال ما والله ما يخليو على العود الغليظ. حيت بحال الدار ضروري خاصها تجمع جميع ما يكون اي حاجة تحيد عاد نحيدو منها.